سلام حبيباتي، كيفاش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في القناة تاعي فاتي دي زاد بوجي، وانتم تفرجوا في la vidéo تاعي. ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة يا رب. واش نقول لكم البنات قبل ما نبدا la vidéo، سمحوني على صوتي، والله ما كنت حابة ندير هذا الفيديو وما كنت حابة ندير ال vocal، بصح طلبا من العديد من المشتركات تاوعي سقساوني شحال من خطره، بالك فايته كاش 100 وحده تسقسيني غير على هذا المحل جولدن هوم اللي جاي في وهران العقيد لطفي. المهم la page تاعهم واسمها goldenhome.gh. المهم على بالي المتتبعات تاعي ما عندهمش انستغرام، يعني كاين اللي عندهم وكاين اللي ما عندهمش. قالوا لي تعيشي جيبي لنا جديد. alors انا واش درت، دخلت la page تاعهم ونحيت هذوك les vidéos اللي عندهم وحطيتها لكم هنايا. bien sûr ديت الاذن تاعهم كامل. نخلي لكم رقم الهاتف تاعو للاستفسار اكثر. والتوصيل يدير التوصيل 58 ولاية. اللي عنده انستغرام يدخل la page تاعهم تلقاو كامل les prix، يعني تحط les prix كامل في les vidéos، وتاني toujours تجيب جديد. المهم البنات تاني التوصيل يدير التوصيل 58 ولاية، يقدر يلحق لكم حتى لباب الدار. ان شاء الله البنات يعجبكم الفيديو ودعوتكم ليا نبرة، parce que راني محبحه كامل، المرض هذا ما حبش يخرج فيا كامل. يعني بسلامتكم البنات، بعد الشر عليكم، نحبكم بزاف، ما علي غنبقيكم على خير، فرجه ممتعة، سلام. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.